مساء النور اصدقائي الزوينين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت لكم واحد الوصفه رائعه، ماشي غير وصفه وحده، كاينين ثلاثه الوصفات ان شاء الله غنقدمهم لكم في فيديو واحد. اليوم خاصين بالسعال الحاد، يعني اما السعال الحاد اما فاش كيبدا عندك السعال وكتكون يلاه في البدايه ديالو. غنقدم لكم ان شاء الله ثلاثه الوصفات مجربه ورائعه وكنتمنى انها تفيدكم كيف ما فادتني حتى انا ان شاء الله. المهم الاصدقاء، اهم حاجه دخلوا ديروا قبل ما نبداو، دخلوا ديروا اشتراك، ديروا اعجاب الفيديو، ديروا لنا شي تعليق زوين بحال قلوبكم ان شاء الله. اول وصفه ان شاء الله غنبداو بها هي هاد الوصفه ديال اللفت اللي كيكون الشكل ديالو مدور دائري. اللفت الدائري ماشي اللفت يعني داك الطويل، هاد اللفت الدائري. عندي لكم هنا لفته يعني صغيره وهذه لفته متوسطه. انا الا كنتي غتستعملي صغيره استعمليها، كنتي متوسطه استعمليها، الا كان حتى اكبر احسن، ولكن غادي نضطروا حنا نستعملوا الكميه اللي غادي نشربوا الان، ما غاديش نخلو حتى الغدا ونسخن ولا شي حاجه. اهم حاجه في الوصفات يا اصدقاء ديالي، يعني الوصفات اللي كنشربوا واللي كنتناولوا في البلاصه، من احسن اننا نستعملوهم ونشربوهم في بلاصتها، يعني ما نخلوش حتى الغدا في الثلاجه عاد عاوتاني نسخنوها ونعاودو نشربوها. لا، انا ضد اي حاجه، اي وصفه كتستعمليها اليوم وغدا عاوتاني تخبيها وتعاودي تستعمليها. المهم حنا غادي نستعملوا الوصفه اللي غادي نقدروا نشربوها مره واحده، يعني تناولها مره واحده، واليوم الثاني غادي نعاودوا نستعملوها عاوتاني بنفس الطريقه ونشربوها. هنا عندنا هذه صغيره، ولكن ما غاديش نستعملها، غادي نستعمل هذه متوسطه. هذه غنستعمل متوسطه ان شاء الله. نوريكم الطريقه بحالاش، عاد غادي ندوزو للطرق باقي الطرق ان شاء الله. هنا خديت اللفته ديالنا، قطعتها طراف كيف ما تلاحظوا، وغادي ناخذوا 2.5 كيسان ديال كاس تاع علبه ديال الماء، لانه نص كاس غادي يتبخر، فغادي يضل لينا 2 كيسان اللي غيبقاو هما اللي غادي نشربوا ان شاء الله مع هذا الخليط ديالنا. غادي نستعملوهم، غادي نخلو هذا اللفت ديالنا حتى نحسو بهذا اللفت انه طاب، نمسوه بيدينا ونحسو به انه طاب ونحيدوه. وديك الساعه غادي ناخذ فورشيط، غادي نمعسوه مزيان مع داك الماء. انا كنفضل ان نمعسوه مع الماء تشربوه، ولكن اللي بغى يصفيه يصفيه ماشي مشكل، اللي بغى يصفي الماء يصفيه، واللي بغى يمعس هذا مع ياخذ فورشيط ويمعسو ماشي مشكل، ولكن اللي بغى يصفيه يصفيه. ولكن انا اغلبيه كناخذ فورشيط، كان سميتو هاد اللفت فاش كيطيب شويه كناخذ فرشيط كنمعسو شويه مع داك الماء، كنخلطو مزيان وكنشربو كخليط. اصدقائي الزوينين، هذا هو المشروب ديالنا ديال اللفت اللي شديتو انا طيبتو. هاد صفيت الماء ديالو حطيتو، يمكن لكم طحنوه طحنوا اللفت كامل في الميكسور، طحنوه كامل بالماء ديالو. انا غير صفيتو لكم، وهذا الماء غنستافد منه ان شاء الله ونشربوه، فهو مفيد للسعال ان شاء الله. ندوزو للوصفه الثانيه ومن بعد الوصفه الثالثه ان شاء الله. هنا اصدقائي درت الحامض، عصرته، درت شويه ديال العسل الحار، درت الثومه قطعتها طريفات صغار. دابا غادي ندير شويه ديال البصله، دير غير شويه، المهم نقولوا ديك معلقه صغيره ديال البصله غادي نديروها. وغادي نديرو شويه ديال سكينجبير، المهم ديك نص، نقولوا غير شويه، يعني ما وصلاش النص ديال سكينجبير، غير شويه، ما تكونش واصله النص. ونحركو مزيان، حركو مزيان هادشي ان شاء الله ونستعملوه. فهي مفيده بزاف، هذه مفيده للسعال ومفيده للزكام، وعندها يعني كتعطي يعني فهي وصفه مجربه وكتخليك يعني كتعطيك المفعول ان شاء الله في ظرف وجيز، كتلقى عليها المفعول وكيكون المفعول ديالها زوين وجميل جدا. فهذه المفعول ديالها رائع. المهم الاصدقاء، هذه الوصفه الثانيه، ندوزو ان شاء الله الوصفه الثالثه والاخيره. اصدقائي الزوينين، ندوزو دابا للوصفه الثالثه. هاد الوصفه فهي كدار في البدايه ديال السعال، حيت كل ما درتي شي وصفه في البدايه ديال السعال فهي كتخلي هذاك السعال انه
ما يكونش ولي حيد في البلاصه. المهم هنا درت جوج معالق ديال زيت العود، زيت الزيتون يعني الحره 2 معالق، وعندي هنايا نص معلقه ديال كمون البلدي، وعندي هنا الثومه يعني الثومه. غير هنايا غادي ديروا اما 2 معالق ديال زيت الزيتون ونص معلقه ديال الكمون البلدي، هذه الوصفه الاولى. ولا الوصفه الثانيه غديروا 2 معالق ديال زيت الزيتون وغتحكوا معاهم هاد الثومه. ولكن الا درتو 2 معالق ديال زيت الزيتون مع الكمون البلدي غادي تشربوا داك الزيت يكون بارد، ماشي مشكل ما تدفيوش، شربوه بارد. ولكن الا درتو 2 معالق مع هاد الثومه اللي حكيتو غادي تدفوا شويه هاد زيت الزيتون وتشربوها. هذه وصفه زوينه ومجربه وحتى هي رائعه، كنتمنى تفيدكم، ونتمنى جميع الوصفات اللي كنجرب يفيدوكم حتى نتوما ان شاء الله. المهم هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا لنا واحد لايك وواحد اشتراك وديروا لنا شي تعليق زوين بحالكم ان شاء الله، باش تشجعونا اننا نديروا فيديوهات جداد وما نعجزوش. حيت انا بعض المرات ماشي غير بعض المرات، بزاف ديال المرات كنعجز، كنقول هذا الفيديو ما جابش لا ما داكشي اللي بغيت ما لقيتوش فيه، يعني داك الفيديو اللي حطيت فيه شي حوايج يعني ما جابش داكشي اللي بغيت انايا، ما جابش شي مشاهدات زوينين، ما داروش فيه الناس اللي لايك، واخا كيتفرجوا واخا شي حوايج ما داروش فيه لي لايك، ما داروا فيه حتى شي تعليق زوين. صافي كنعجز، ما كنبغيش مازال نحط شي فيديو كنبقى نقول خليه من بعد عاد كنحط لكم فيديو الاخر. المهم شجعونا شي شويه كيف ما انا كنشجع الاغلبيه، يعني الا دخلت لشي قناه كيعجبني غير فيديو واحد راني كنشجعها وكندير اشتراك، كندير جيم لهداك الفيديو اقل حاجه ولا تعليق، فهمت؟ يعني شي حاجه اللي ما عاديه جدا، ما غاديش ديري الوقت يعني ما كامله حتى دقيقه، باش نشجعوا داك الشخص، نعطوه واحد موتيفاسيون باش انه يستمر، باش انه يبقى، باش انه يجيب اي حاجه ويتا هو يعني يكون عنده واحد طموح، ويزيد يكون عنده فهمتي، تكون عنده واحد الاراده ديال البحث باش يجيب لكم شي حاجه زوينه. المهم تهلاو في راسكم، تلقاو فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى الفيديو ديالهم ينال اعجابكم بزاف. في امان الله ان شاء الله. المهم هاد الوصفات كديروهم كل نهار، كديروا هاد الوصفات بثلاثه كل نهار، باش ما ننساو هاد الوصفات بثلاثه كديروهم كل نهار، كديروهم حتى كيمشي ان شاء الله داك السعال. المهم تهلاو في راسكم، تلقاو فيديو جديد ان شاء الله.